السلام عليكم اخواني واصدقائي. طبعا بالبدايه اعتذر من عندكم لان التصوير اليوم صار بالليل، لان ما فرغت اصور بالنهار وشفت تعليق احد الاخوه وحبيت اجاوب عن السؤال مالته اليوم ما تاخر الا باكر. طبعا احد الاخوه يقول عندي زوج كوكتيل اليوم فرخن، شنو الاكل اللي لازم اقدمه لهن بهاي الفتره اللي هي فتره زق الامهات الافراخ. طبعا بالنسبه للتغذيه للافراخ ما يفرق من الكوكتيل الى طير الحب، يعني نفس الغذاء اللي يتقدم للكوكتيل نفسه هو اللي يتقدم لطير. طبعا الفراخ من عمره يوم واحد الى يوم الفطام تقدم لهن بيض سلق يوميه، يعني دائما ويوميه بيض سلق. اذا عندك زوج او زوجين تحاول انت تشوف ايش قد يكفي لذن الطيور، يعني تطبخ لهم بيضه بيضتين تسويها، شوف هاي البيضتين ياكلنها يزود من عندها، اذا ياكلنها يعني زود سويهن 3 أو 4 لحد ما تسد حاجتهم. طبعا البيض يوميا تسويه ضروري كلش للفراخ ويساعد الامهات بالزق، وحتى يعطي حجم وكبر للطير ويخليه ينمو ويكبر اسرع من غيره اللي ما ياكل بيض. طبعا وضع البيض يكون افضل شيء الصبح، يعني اول ما تقعد الصبح تخليهن البيض، ترجع ورا ساعتين تشيل البيض ما تبقيه، لان البيض بس يخرب يسبب مشاكل كلش كبيره بالهضم للطائر للأماية وللفراخ بنفس الوقت. طبعا الخضروات من عمر الطير من عمر يوم 1 إلى 15 يوم ممنوع أي خضروات، الخضرة بأنواعها، الجزر، الشجر، يعني كل هاي الخضروات تشيلها من عتن لحد عمر 15 يوم يلا ترجع تقدمها. طبعا الكوكتيل النفية تبيض اليوم تترك يومين يلا تبيض، لذلك بالتفريخ تشوف اول فرخ يصير عمره 8 ايام واخر واحد اللي هو يصير عمره يوم، يعني فرق ما بين الكبير هاي اذا بيضت 4 بيضات راح يصير الكبير عمره 8 ايام والصغير عمره يوم واحد، يعني فرق بيناتهم. انت شنو تحسب من اخر واحد يصير عندك فراخ اللي عمره يوم واحد، تحسب له حساب تخلي عمره يصير 15 ترجع تقدمين الخضروات بشكل تدريجي، ومو دائما تنطيهن الخضروات، يعني خليها كل يومين انطيهن مثلا بيض وجزر، بيض وشجر، لان الخضروات تسبب اسهال عند الطيور الافراخ، والطيور الافراخ بهذا العمر ما تقاوم الامراض، مناعتها ضعيفه والاسهال يتمكن منه وراح تخسر الفراخ مالتك لا سامح الله. طبعا المستنبت حاول تنطيهن بالاسبوع مره، اللي هن بين العمر من عمر يوم الى 15 يوم، حاول بالاسبوع مره تنطيهن او مرتين بالزايد، يعني تستنبت الحنطه، تستنبت الماش، تستنبت بذور الرشاد، بذور الفجل. اللي ما يعرف طريقه الاستنبات ان شاء الله انا هم راح انزلكم فيديو سهل وبسيط جدا، لان المستنبت كلش بيه فوائد وقيمه غذائيه للطيور وللفراخ بنفس الوقت. وان شاء الله هذا الجواب يكون وصل للاخ، واذا اي واحد عنده استفسار او شيء يترك تعليق وانا بالخدمه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.